السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم البنات، جبت لكم موديلات جداد. كانوا في les commentaires كيقولوا لي خصنا جليلبات خفاف. المهم البنات، هادو تكاشط، المهم راني بديت بيهم بعدا نتاع الحضور ونتاع العريسات، والصراحة هاد ال couleur عجبني بزاف بزاف بزاف. شوفوا شنو باش مخدوم غير بالعقيق، ومهم الاغلبية غير بالعقيق والسفيفه، وجا متناسق هاد ال couleur مع داك العقيق. وهذه عاوتاني تكشيطه للعروس او لا الحضور الا بغيتو تحضروا بها تكشيطه. وبالنسبة للاثمنه، فاثمنه مناسبة جد جد مناسبة وعلى الموضة. يعني الصراحة يعني هاد les modèles ما كاينينش في الاسواق او في المحلات اخرين ودايرين اوفرتات. كاينين ملابس نتاع الخريج، كاين ملابس. المهم البنات، insiste لكم على هاد الجلالب، كاين قنادر وكاينين جليلبات. الصراحة بهاد الكتان الصراحة عجبني بزاف بزاف بزاف، وفرجه ممتعة، ونتمنى هاد الفيديو ينال اعجابكم، وان شاء الله غنبقى ندير ن partager معكم دائما الجديد فالجديد ديال هاد يعني ديال هاد الموسم، فهو هادشي اللي راه خارج في الاسواق، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش من like و partage والتعليقات ديالكم، وشوفوا شنو بغيتو. هاد المحل، بالنسبة للمحل كيسولوني عليه بزاف، هاد المحل جاي في اسبانيا. بغيتو حتى الى الانسان اللي ما كاينش هنا في اوروبا، يمكن ليه يعني يتصافط لهم الحوايج، اي حاجة اللي بغيتو ممكن تصافط، يصيفطوها لكم حتى للدار. وبالنسبة لاوروبا، بالنسبة لاي دولة. وشكرا لكم على المتابعة والى اللقاء، ونخليكم مع الفيديو والموديلات اللي بغيتو. مرحبا، على الراس والعين، وشكرا.